المنافسة يكشف نتائج تحقيق حول تورط شناقة ديال السردين الصناعي في تقييد الأسعار لمدة 20 سنة. 20 سنة ديال التلاعب بمصالح المواطنين المغاربة. هادشي اللي بغينا غير تكشف هاد الرؤوس الخبيثة اللي كتلعب بالمصالح ديال المواطنين المغاربة واللي كتاجر بالمعاناة ديال المواطن المغربي. بطبيعة الحال أمر مرفوض تماما. هاد الشناقة هادو هما السبب في المعاناة ديال المواطن المغربي يوما بعد يوم. واخا تبني الدولة تتعيا، واخا دير اللي درتي، ما حد هناك ناس من هاد النوع هذا ما عندهمش الضمير، إلا وبطبيعة الحال غتبقى الدولة اللور. هادشي هذا بطبيعة الحال كاين في أي بلاصة في العالم، غير هو القوانين تختلف. وغادي نقول لكم واحد المسألة الإخوان، هادشي علاش وجب يعني حسن الاختيار في اللحظة ديال الاختيار ديال من يعني يشرع.